السلام عليكم المتتبعات، لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم واحد الحلوة كتجي بمذاق زوين، حلوة ديال البوق بمذاق الشوكولات. خليكم مع الطريقة. في واحد البانيو كنضيف جوج بيضات وكاس الا ربع ديال سكر سنيده، وكنضيف جوج ساشيات ديال ال vanille وواحد القبيصه ديال الملحة غير شوية، وكنحركوا هاد المكونات مزيان بال fouet حتى كيندمجوا العناصر. من بعد كنضيف كاس ديال الزيت، منين كنضيف الزيت كنحرك تاني مزيان. وكنضيف الشوكولات حكيته في الحكاكه. الشوكولات ممكن ديروا الشوكولات العادي، ممكن ديروا الشوكولات تكون بنوعيه جيدة. وضفت معلقه ديال الكاكاو. دابا غادي نحيد ال fouet وغادي نبدا نخلط بيديا. بالنسبة للدقيق راه déjà مغربل. وضفت واحد الساشيه ديال الخماره. بالنسبة للدقيق راه العجينة كتكون رطبه. سكوت، العجينة كتكون رطبه ما كتكونش قاصحة باش كتخرج لينا من البوق. صافي كنجمع العجينة على هذا الشكل هذا، والقوام ديال العجينة كما كتشوفوا خاصها تكون رطبه. صافي كنبدا نشكل بالبوق. انايا ما عنديش البوق، خسر ليا درتي هذه ديال الكريمة. المهم بنادم هو يقضي باش ما سكوت. صافي غادي نبدا نشكل حتى تنكمل لاطه ديالي. بالنسبة للفران خاصو يكون سخون، وندخلوها للفران، نقصوا عليها العافية، ما نخليوش العافية مجهده باش تطيب على خاطرها. خليوها حتى كتحمر واحد شوية من التحت، وكنهبطوها تاني لتحت كتحمر شوية من الفوق، وصافي دغيا كطيب، ما كتاخذش لينا الوقت بزاف. دابا راه كملتها في الطياب وزينتها على هذا الشكل هذا. داك الشكل اللي درتو طويل درت ليه خطوط عشوائية بالشوكولاط، والاخر درت ليه ديك الشكل ثاني الاخر درت وسطو الشوكولاط وزينته بواحد شوية ديال العقيق. المهم هذا هو الشكل النهائي، وكنتمنى الفيديو يعجبكم وهاد الحلوة تجربوها، راه كتجي زوينة وكتجي بمذاق زوين. ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب الا كان كيعجبكم الفيديوهات ديالي، وشكرا بزاف على المشاهدة. الى فيديو قادم ان شاء الله.